نحكي موضوع اكبر. حبيبتي، غير طفولية مالتي، لا اذا ما لعبت من لعب. يلا قومي. اوف، يعني انت خابرت على هاي السالفة؟ يلا قوم قوم. يلا حبيبي، خاف ترى تخس. حبيبي، يا حظك من عندي. لا قومي، خلينا نفرحك بموضوع كلش حلو. قومي خلينا نقعد على الشاطئ. حبيبي، اول شيء انا حبيتك يعني حب ما ينوصف. هاي النقطة الاولى. النقطة الثانية، راح اعرفك على ولد صديقي اسمه حازم. احنا دائما نتعارك انا وياك بال group او بالخاص، فراح اعرفك عليه باكر عقب، اخاف يصير مشكلة بيناتنا او عركه، هو راح يحلها. يعني اتوقع مرات احسه شلون المحامي، القاضي الي، هو يحل مشاكلي. حبيبي، راح.